لا هاجت الدنيا علينا. يا عمي خلص رجعنا لها شعرها، قومت الدنيا علينا. لا ما بدنا حلوة بس ما بدنا. فهي قررت انه بس تعمل فيهم فوتو شوتينج وهيك شغلات. على فكرة والله ما شاء الله بيلبق لك كل شيء وما شاء الله كمان اليوم غنت لنا كتير وحبينا يعني كتير. الواحد بحب يسمع دائما هيك اصوات ما شاء الله. الله يخلينا اياك يا رب. بس هو حلو كتير على فكرة. أنا جديا عم فكر إنه فعلا يعني فعلا ان غير شاء له الله. لا شعري عن وانتظروا جد. شغلات كمان عن جد حتكون فاير ان شاء الله باذن الله.